اهلا بيكم في فيديو جديد. انا محمد مصطفى، مبرمج مصري مقيم في السعوديه، وبدات رحلتي في البرمجه من الصفر ومن غير اي خلفيه عن البرمجه. في الفيديو ده هشارك معاكم تجربتي كشخص بدا يتعلم ودخل عالم البرمجه من غير اي خلفيه خالص، وتعلمت ايه علشان اقدر انافس خريج كليه حاسبات ومعلومات واكون شخص كفء ومناسب لسوق العمل. هتسمعوا رحلتي وتجربتي علشان اعرف اكتر عن البرمجه وازاي بدات في التخصص من غير ما اتعلم الاساسيات، وهتعرفوا ليه في الفيديو. هكلمكم عن ازاي قدرت اتعلم بشكل كويس من خلال التطبيق كتير على مشاريع مختلفه، سواء ورا الشخص اللي بيشرح الكورس او مع نفسي علشان اوظف التقنيات والادوات اللي انا اتعلمتها. هكلمكم عن الاخطاء اللي كنت بواجهها وازاي حلتها وكملت، وكمان اهميه الدوكيومنتيشن وازاي تصبر وتستمر في التعليم وما تكسلش وتكمل الكورس او المسار بتاعك للاخر. فلو كنت عايز تدخل المجال علشان وظيفه او عايز تعمل مشروع خاص بيك او حتى عندك شغف، كل ده وتفاصيل اكتر في الفيديو. اسيبكم مع الفيديو. في البداية يا صديقي المبرمج المستقبلي، سواء كنت بتدرس في كلية ليها علاقة بالبرمجة أو سيلف ستادي، أنا هقولك إيه اللي أنا عملته بالظبط ووصلني للمكان اللي أنا فيه دلوقتي، وده طبعا نتيجة سعي واجتهاد ومذاكرة وتطبيق وإصرار وتوفيق من عند ربنا سبحانه وتعالى. أنا كمحمد قبل ما أبدأ في مسار معين سألت نفسي كام سؤال، وخاصة إني كنت وقتها في كلية تجارة. أنا ليه عايز أتعلم البرمجة؟ هل علشان ليها مستقبل في السوق، أو عندي فكرة وعايز أعملها من خلال البرمجة، ولا علشان عندي شغف بالتكنولوجيا؟ ولقيت الإجابة في الشغف. ايوه، انا دخلت عالم البرمجه لان كان عندي شغف بالعالم ده، وكان عندي فضول كبير جدا بالمشاريع والتطبيقات اللي احنا بنستخدمها بشكل يومي. هي اتعملت ازاي وازاي فكروا فيها وبداوا فيها ازاي، والحاجات اللي مش مفهومه دي. وكان عندي فضول اني احاول اعمل حاجه شبيهه بالتطبيقات دي، حتى لو هقلدها، المهم ان اعملها واشوف نتيجه اللي انا عملته قدامي واعملها زي ما الناس دي عملتها بالظبط. المهم بدأت أبحث على اليوتيوب وأشوف فيديوهات بتتكلم عن البرمجة وساعدتنا في إيه وبنستخدمها إزاي، وإزاي حلت مشاكل كانت موجودة وزودت من الإنتاجية وحاجات تانية كتير. وكل فيديو كنت باخد وقت فيه وبتفرج عليه للآخر، لأني كنت بكسب كمية معلومات فادتني بعد كده. وهنا عايز أقول لكم حاجة مهمة جدا، مهما كان الفيديو طويل وإنت حاسس بملل وإنت بتتفرج عليه، صدقني بيبقى فيه كلام بين السطور مكتوب بمية الذهب حرفيا، لأن المعلومات دي بتأثر عليك حاجات كتير جدا، وفي نفس الوقت بتكون مرجع او ريفرنس اللي بعد كده. هتقول لي ازاي؟ هقول لك انها بتوصلك للخطوه اللي بعد كده. يعني انت مش محتاج انك تبحث وتدور كتير، لا، 5 فيديوهات بالكتير من اشخاص مختلفه تقدر توصلك للخطوه اللي بعد كده. وده اللي حصل معايا بالظبط. الفيديوهات اللي انا اتفرجت عليها كلها كانت بتعرفني ان البرمجه عالم كبير وواسع، وليه بقى في كونسبت او مصطلح اسمه البرمجه، وكمان ايه المميزات بتاعتها وبنستخدمها في ايه وازاي، وامثله على مشاريع مستخدمين فيها البرمجه، وان في تخصصات برمجيه كتير. عايز اقول لك يا صديقي، بعد ما سمعت جملة تخصصات برمجية بدأت ابحث عن فيديوهات ومقالات كتير جدا، لان كان عندي فضول بالمعلومات اللي اول مرة كنت اسمعها، لانها كانت حاجات معقدة وان العقل البشري ممكن ما يستوعبهاش. بس عايز اقول لكم ان والدتي ربنا يبارك فيها يا رب بشكل غير مباشر ربت فيا حتة ان مفيش حاجة صعبة او مستحيل انك تفهمها او تتعلمها. فالعادة او الطبع بتاع ان اكسل او استسلم مش موجود في القاموس بتاعي. زي ما تقولوا كده عقلي اتبرمج ان ازاي انجو في السيتويشن او الوضع اللي انا فيه حاليا. وده مش بس في البرمجه، لا، في الحياه عامه. بصوا، في التربيه بتاعتي، وانا دي اكتشفتها لما بعدت عن اهلي ودخلت الجامعه بشكل لا واعي كده، كان في حاجه بتنمو معايا، وهي انك تكون حلال مشاكل، خاصة اني بدأت اشتغل من وانا عندي 12 سنة، ودي قصة تانية خالص. وحلال مشاكل قصدي بيها هنا هو انك ازاي تعرف تنجو في البيئة او المناخ او المجتمع المحيط بيك. يعني من الاخر، لحد فترة الجامعة ما كانش في حاجة بالنسبة لي بتقول لي ان العيب او المشكلة في المجتمع اللي حواليا، لا خالص. لان لو كل الناس مشيت بالمبدأ ده، يبقى مين هينجح؟ لما كله بيرمي الغلط او المشكلة على البيئة اللي هو فيها. مفيش حاجة اسمها فشلي او اخطائي اعلقها على شماعة المجتمع او الناس اللي حواليا. لما تيجي تتحاسب انت هتتسأل عن نفسك، فانت هتجاوب بتقول اصل المجتمع او البيئة اللي انا كنت قاعد فيها هي السبب. طيب وسعيك واجتهادك وصبرك وحسن الظن في الله، كل ده فين؟ تقدروا تقولوا كده ان كان عندي قناعة ان دايما التقصير مني انا، وان انا ما ساعدش بشكل كافي علشان ربنا يوفقني وانجح. علشان كده كنت ببذل مجهود مضاعف علشان اشوف النتيجة ايا كانت ايه هي. الناس بقت فاهمة مفهوم السعي والاجتهاد، ان النجاح هيجيلك لما تمشي خطوة او خطوتين او تحاول مرة او مرتين، لا،
اوعى تفكر بالشكل ده، انت هتفضل تحاول الى ان يرث الله الارض ومن عليها. وطول ما انت في الحياه الدنيا هتفضل تحاول، انت بتتحاسب على نتيجه سعيك واجتهادك وصبرك، والنتيجه والتوفيق عند ربنا سبحانه وتعالى. المهم ان الايه دي كانت دايما ملازماني، وان سعيه سوف يرى. خلاص ما دام عندي يقين وحسن ظن في الله انه هيوفقني، ما دام انا سعيت واجتهدت وصبرت وما وقفتش، ايا كانت العقبات، ايا كانت الظروف، ايا كانت المشاكل اللي بيمر بيها المجتمع والناس اللي حواليا، انا كنت بحاول انجو وبطرق مختلفه. ودي برضو ليها قصه تانية خالص. وعلشان ما اطولش عليكم، قريت عن التخصصات البرمجيه وعرفت كل واحد بنستخدمه في ايه بالظبط وهكذا، واخترت مجال الويب ديفلوبمنت. وانا جاي انهي الجدل بتاع ابدا بالتخصص ولا الاساسيات، بين قوسين كده، يعني تقدروا تقولوا من خبرتي القليله في سوق العمل واختلاطي بناس تقيله في المجال، انا بقول لك ابدا بالتخصص، لان الاساسيات البرمجيه واحده وتقدر تتعلمها باي لغه برمجه في التخصص اللي انت اخترته. طيب جرب كده ابحث وقول ما هي الاساسيات في البرمجه، هتلاقي الاجابه الفاريبلز، الكونديشنز، اللوبس، الاريز، الكيو، الستاك، الداتا تايبس، والفانكشنز، وبس كده. هي دي الاساسيات في البرمجه، ودي هتتعلموها زي ما قلت لكم بلغه البرمجه اللي انتوا هتدرسوها في التخصص اللي انتوا اخترتوه. بس كده، بسيطه وسهله. ناس معينه هي اللي بتكبر لكم الموضوع علشان يبيعوا كورس او حاجه في نفسيتهم لا يعلمها الا الله. المهم انا اخترت تخصص الويب ديفلوبمنت، وبدات على طول مع الاستاذ اسامه الزيرو، والكورسات بتاعته مفيده جدا كشخص لسه في البدايه. لكن بعد كده احتجت ان يكون عندي رود ماب او خريطه كامله باللغات والادوات والتقنيات المستخدمه في مجال الويب ديفلوبمنت، وكل ده لقيته في موقع اسمه roadmap.sh. وبعد ما خلصت الكورسات الاساسيه الخاصه بمجال الويب ديفلوبمنت مع الاستاذ اسامه الزيرو وحل التكليفات الموجوده على الموقع بتاعه، بدات اطبق مع نفسي من على موقع فرونت اند منتور. فكنت بجيب تصميمات مختلفه علشان اطبق عليها اللي انا اتعلمته. بعد كده بحثت عن كورسات بتشرح التقنيات الموجوده في الرود ماب سواء بالعربي او بالانجليزي، وذاكرتها وطبقت عليها بشكل كويس جدا. طبعا كنت ساعتها بسمع لناس تقيله في المجال ان انت لازم تحل مسائل بروبلم سولفنج، فدخلت اشوف واعرف يعني ايه بروبلم سولفنج، وبدات احل مسائل من على ليد كود وكود وورز. وكمان كان في الوقت ده خناقه كبيره بين طلبه الكليات اللي بتدرس برمجه او كمبيوتر ساينس والناس اللي دخلت البرمجه من غير ما يدرسوا. وساعتها شفت فيديو للاستاذ اسامه الزيرو عن الفرق ومقارنه بين طالب في كليه برمجيه وواحد شغال في المجال من غير ما يدرس في الكليات دي. ساعتها كانت معظم الناس بتقول ان المهم الخبره، لكن انا اتفاجئت ان القصه ليها ابعاد تانية خالص، وهي ان كونك اتعلمت ستاك او مسار برمجي معين كده انت ما تقدرش تنافس الطلبه الخريجين من كليات ليها علاقه بالبرمجه زي كليه حاسبات ومعلومات. الموضوع محتاج منك دراسه نفس المواد والمنهج اللي بيدرسوه هناك لمده 4 سنين. منطقي والله، لان طالب حاسبات ومعلومات عنده حق لو لقي شخص شغال في المجال وهو ما عندوش اي خلفيه عن المواد اللي بيدرسوها. طبيعي انه يدافع عن المجال دراسته لانه درس واجتهد وتعب 4 سنين، وانت في كورس سنه واحده عايز تنافسه. علشان كده بدات اذاكر مواد من كليه حاسبات ومعلومات زي انظمه التشغيل والهاردوير وقواعد البيانات والشبكات والخوارزميات وهياكل البيانات ونظم المعلومات وسيستم اناليسيز اند ديزاين واو او بي. طبعا في حاجات اكتر من كده، بس دول المواد اللي انا ذاكرتها وانا من بره كليه حاسبات ومعلومات. ليه بقى ذاكرتهم؟ لان في منافسه شرسه جدا، ولازم يكون عندي على الاقل خبره في المواد اللي بيذاكرها طالب في كليه كمبيوتر ساينس. وعايز اقول لكم اني مش بس ذاكرتها، ده انا كمان طبقت على كل حاجه كنت بذاكرها علشان افهم الماده بشكل احسن. فنصيحه من اخوكم، ذاكروا المواد دي. وبالمناسبه المواد دي كلها ذاكرتها بطريقه مجانيه تماما من على اليوتيوب. ونرجع لنصيحه الاستاذ اسامه الزيرو، لو انت عايز تنافس طالب خريج من كليه ليها علاقه بالبرمجه فهات المواد بتاعته وذاكرها، علشان لما تتنافس انت وهو يبقى عندك المهارات الكافيه علشان تنافسه في سوق العمل، واللي هيكسب هو الاكفأ. التطبيق ثم التطبيق ثم التطبيق. التطبيق هو اللي فرق معايا بعد كده ووصلني لبوزيشن بمرتب كويس انا ما كنتش متخيل ان اوصل له. عايز اقول لكم ان احسن طريقه تتعلم بيها البرمجه هي تطبيقك على كل حاجه انت بتتعلمها. البرمجه مش حفظ اكواد، دي تفكير ومهاره. ايا كان المسار اللي انت اخترته فهو في الاخر بيخدم المجتمع او الافراد بشكل مباشر او غير مباشر، سواء كان بيقدم خدمه او مجرد نموذج بيعمل حاجه معينه او تطبيق او حتى موقع الكتروني. كل حاجه كنت بتعلمها كنت بطبق عليها، سواء ورا الانستراكتور اللي بيشرح كورس معين او تطبيق مع نفسي علشان اكون فاهم الادوات اللي انا اتعلمتها في الكورس واعرف اوظفها بعد كده بالشكل اللي انا عايزه. هقول لكم مثال على كده، لو فتحتوا البورتفوليو او الجيت هاب بتاعي هتلاقوا كميه مشاريع انا مطبق عليها في مجال الويب.
سواء في الفرونت اند او الباك اند. ومش بس كده، كمان لما كنت بذاكر تقنيه معينه او بحل مسائل البروبلم سولفينج كنت برفع كل حاجه على الجيت هاب وبعمل لها دوكيومنتيشن. والجيت هاب فرق معايا جدا علشان اوصل لمرحله الانترفيو، لان الشخص اللي كان بيراجع السي في بتاعي بيدخل على الجيت هاب، فلو كان لقاه فاضي ما كنتش هوصل لباب الشركه. وفي نفس الوقت لو كانت الكومنتس بتاعتي قليله عن الحد الطبيعي ساعتها ما بيكملش وبيفلترني على طول. فدي نقطه مهمه جدا ركزوا عليها وقووا الجيت هاب بشكل كويس جدا. وعلشان يكون قوي لازم تعمل مشاريع انت كتبت الكود بتاعها بنفسك وفاهم كل حته في الكود بتاعك، علشان هتتسال في كل ده حرفيا. وما تعملش زي الناس التانيه اللي انا قابلتهم، حرفيا المشاريع عندهم بتكون مش بتاعتهم. وانا هحكي لكم موقف. تخيلوا ان في واحد في بروجكت على الجيت هاب عمل اكتر من 300 كوميتس في يوم واحد. انتوا متخيلين؟ يعني هنقول ان خلال 5 ساعات عمل 300 فيتشرز في البروجكت بتاعه. هو مفكر كده انه جامد ومحدش هياخد باله، فبلاش تاخدوا حاجه كوبي بيست علشان هتتقفش والله. مفيش اي مشروع او تطبيق من غير اخطاء، سواء وانت شغال في الديفلوبمنت او في مرحله التست او الديبلوي وخلاص في مستخدمين بيستخدموا البروجكت بتاعك. ما تقلقش من اي خطا او ايرور يقابلك ايا كان، هتلاقي له حل بنفسك او بالسيرش او مع الاي اي تولز. دايما هتلاقي حل، لان كلنا بنغلط وده طبيعي جدا، لان الاخطاء دي هي اللي هتعلمنا وهتزود من خبرتنا. كل اللي انا عايز اقول لك عليه، وانا كنت بتعلم من الكورسات كان بيبقى في اخطاء بتظهر عندي، لكن في الكورس بتبقى الدنيا زي الفل ومفيش اي مشاكل خالص. مش هكدب عليكم واقول لكم اني ما كنتش بتضايق، لا انا حرفيا كنت بتخنق وممكن اقفل الكورس على كده، لكن زي ما قلت لكم كان عندي اصرار وبحب التحديات جدا، فكنت برجع وبعيد الكورس من الاول علشان اتاكد ان المشكله مش بسبب حاجه انا عملتها غلط. احيانا كنت بلاقي اني كاتب حاجه غلط، واحيانا المشكله بتكون بسبب ان المحاضر اللي بيشرح الكورس عمل تسطيب لمكتبه مثلا من غير ما يقول، او غير في اعدادات معينه وهكذا. فكنت كل اللي انا بعمله بقرا اسم الايرور كويس جدا ونوعه ايه، وده فرق جدا معايا بعد كده. وبعدها لو ما فهمتوش بشكل كافي ببحث عنه على جوجل لحد ما الاقي الحل وافهم سببه ايه. وفهمت بعد كده ان العمليه دي اسمها ديباجنج، ودي مهاره مهمه جدا لازم تكون عندك، وبتكون محتاجه منك صبر ومهارات عاليه في السيرش. والمهاره دي اكتسبتها بعد اخطاء وبحث كتير عن حلول ليها، وده فرق معايا جدا بعد كده في الشغل اللي انا اشتغلته، لان بالنسبه لهم بعرف احل مشاكل واخطاء ولا لا. وده لان 100% هقع في اخطاء ومشاكل ومطلوب مني ان احلها، ومفيش حاجه اسمها مش هعرف او مش هتنفع، لان ده بيكون ريد فلاج عليك وممكن يستغنوا عنك عادي جدا. عايز اقول لكم ان اي تقنيه او اداه موجوده في البرمجه بيكون ليها دوكيومنتيشن او مرجع. مخترعين الاداه هم اللي عاملينه وبيكونوا شارحين لكم كل حاجه عن الاداه دي. ومش بس كده، دول كمان بيكونوا متوقعين منك اسئله معينه وبيكونوا مجاوبين عليها. ده غير كمان بيشرحوا لكم ازاي تستخدموها وبطرق مختلفه وحاجات اكتر من كده، لان الكورس اللي انتوا بتتفرجوا عليه كفيديوهات مستحيل يكون مغطي لكم الشرح بتاع الاداه 100%. فالكورس بيشرح بس الحاجات المهمه واللي بنستخدمها على طول، لكن بيبقى في حاجات تانية في الموقع او الدوكيومنتيشن الخاص بالاداه دي. فانا كنت بعد لما اخلص كورس معين بروح للموقع بتاع الاداه واقرا اكتر واثبت المعلومه واشوف طرق واستخدامات مختلفه ليها، وده فادني جدا في سوق العمل وفي الشغل اللي انا فيه حاليا، لاني متمكن من التقنيه او الاداه اللي انا شغال بيها وعارف ازاي استخدمها بشكل افكتيف واحافظ على البرفورمانس واقلل من كميه التعقيد واللوجيك اللي بيستخدمها المشروع بناء على اللي انا قريته في الدوكيومنتيشن بتاع الاداه اللي انا شغال بيها. وصدقوني هتتسألوا كتير في حتة الدوكيومنتيشن علشان الشركة تعرف هل انتوا بتعتمدوا على فيديوهات وكورسات خارجية ولا الدوكيومنتيشن الخاص بالأداة. لأن لو حصل ونزلت تقنية جديدة والشركة عايزة تستخدمها وملهاش فيديوهات ولا كورسات ولا حتى توتوريالز، فساعتها انت بنفسك لازم تروح تذاكر من الدوكيومنتيشن الخاص بالأداة وتعمل المطلوب منك. فالشركات بتركز على الحاجات دي بشكل كبير. دايما ابحث وما تستناش حد علشان يجاوبك او يرد عليك، البحث هيأثر عليك كتير. فبدل ما تستنى حد يرد عليك بإجابة، النت مليان، انت بس محتاج تتعب شوية في البحث، والتعب ده مش هياخد منك ساعة ولا ساعتين علشان تجاوب على نفسك. الموضوع بس محتاج منك شوية وقت في البداية، بعد كده هتلاقي نفسك بدأت تعرف هتدور فين على معلومة او إجابة انت عايزها. وصدقني دي من اهم المهارات المطلوبه دلوقتي. ولو ما عندكش حساب على لينكد ان ابدا واعمل دلوقتي حالا وما تستناش. هتلاقي ناس تنانين في المجال بينزلوا بوستات عن مشاكل وحلها وعن بيئه العمل والتقنيات اللي شغالين بيها وحاجات اكتر من كده بكتير. فحاول تحط نفسك جوه مجتمع يكون نفس المجال بتاعك علشان تلاقي الدعم اللي انت محتاجه. البرمجه مش حاجه تتعلمها في يوم وليله، دي هتحتاج منك صبر وخطه يوميه حتى لو بتتعلم ساعتين في اليوم.
ده احسن بكتير من انك تشتغل مرة واحدة في الاسبوع، لان المحصلة اخر الشهر بتكون ساعتين في 30 يوم يبقى 60 ساعة. تخيل ان انت درست 60 ساعة، دي حاجة كبيرة جدا ما تستقلهاش او تفكر انها سهلة. بالعكس، ناس كتير غيرك يتمنوا ال60 ساعة دول في الشهر علشان يتعلموا حاجة جديدة. كلمة اخيرة، خلي الدراسة بتاعتك تكون ممتعة، اكنك بتعمل حاجة بتحبها ومستمتع وانت بتعملها، علشان ما تملش او تكسل، لان حبك للحاجة اللي انت بتدرسها او بتتعلمها هو اللي هيخليك تستمر وتكمل. وكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو بتاعنا، واتمنى تكونوا استفدتوا ولو بمعلومة بسيطة.